بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب، أعزائي الطالبات، سنستكمل معكم المحاضرة السادسة، والتي كانت بعنوان الكمبيوتر ستراكشر. تكلمنا فيها عن الكمبيوتر كومبوننتس، وسنتكلم في هذه الجزء من هذه المحاضرة عن الانستراكشن سايكل والانتربتس. طبعا بالنسبة للانستراكشن سايكل، كما قلنا سابقا أن الانستراكشن سايكل تتكون من 4 خطوات، وهي عملية الفيتشنج وهي قلب الأمر من الذاكرة، ثم عملية الديكودينج واللي بتكون عبارة عن عملية فتح، أو نشوف القلم عشان نظهر طريقة عرض الشاشة أو خيارات التأشير، ممكن تكون ليزر أو قلم. تمام. وقلنا هنا عملية الديكودينج أيضا، الخطوة الثانية اللي هي عملية الديكودينج، والخطوة الثالثة اللي هي عملية تنفيذ الأمر، وتكون في داخل الوحدات اللي هي خاصة بالتنفيذ، هي اليو أو الفلوتينج بوينت يونت. ثم الخطوة الرابعة واللي هي عملية خزن البيانات، فيتم الخزن إما أن يكون هذا الخزن في داخل أحد السجلات، أو أن يكون الخزن أيضا في الذاكرة حسب نوع الأمر الذي بننفذه. حسب النوع الأمر الذي بننفذه. إذا الخطوة الأولى بتكون هي بالتفصيل. الآن بالتفصيل أكثر نقول إنه هي عبارة عن الأول قلب الأمر اللي بيكون عنوانه في داخل البروجرام كاونتر، ثم هذا الأمر يتم نقله إلى الانستراكشن كيو، وبعد ذلك يتم عملية فك شفرة الأمر في داخل وحدة الكنترول يونت اللي هي في داخل طبعا السي بي يو، ومن ثم يتم إصدار الأوامر من داخل كنترول يونت ليتم تنفيذ العملية، سواء كانت عملية جمع أو طرح، أو سواء كان من العمليات الصغيرة في داخل وحدة اليو، أو العمليات اللي هي ممكن تطبق على العمليات الأسية أو الفلوتينج بوينت، ممكن تطبق في وحدة الفلوتينج بوينت. ثم بعد ذلك يتم خزن هذه البيانات أو نتيجة هذه العملية يتم خزنها حسب نوع الأمر، إما في السجلات أو في السجل أحد السجلات أو في الذاكرة. هذه بالنسبة للإنستراكشن، بالنسبة للإنستراكشن سايكل. حنحاول إن شاء الله نأخذ مثال على اللي هو طبعا يسمى IAS، هذا الكسمبليفايد اكزامبل. طبعا هذا الانستيتيوت اوف ادفانس ستاديز اللي عملوا اول نموذج او هيبوثيسيس للكمبيوتر، وكان طبعا في البدايه احنا ناخذه على اساس انه ممكن كعمليه تقريبيه بالنظام العشري، حتى يتسنى لنا فهم هذه العمليه الانستراكشن سايكل. فعندنا طبعا بيكون في هذه الهيكل المعروفه اللي هي الذاكره والبروسيسور والسجلات المطلوبه لنقل البيانات او لحفظ البيانات. فبيكون معنا instructions، معنا registers، معنا instruction cycle، واللوكيشن زي ما قلنا في الذاكره. اضافه الى ذلك نفترض انه الديسيمال هي بتكون هي القيم اللي نتعامل معها بدلا من ايش، من القيم الباينري او الهكساديسيمال. نفترض طبعا انه عندنا المواقع اللي بيكون في الذاكره هي من تقريبا 1000 موقع من الزيرو الى 999، وبتكون عباره عن 3 بت، وايضا الكونتنتس المحتويات بتكون عباره عن 4 بت كلها بالعشري. هذه القيم اللي اللي ننفذها. إضافة إلى ذلك هنفترض أيضا أن معنا هذه السجلات، سجل البروجرام كونتر اللي بيكون فيه عنوان الأمر اللي بينفذ المعالج، والانستراكشن ريجستر اللي بيكون فيه الأمر الذي قلبناه من الذاكرة والتي نريد فك شفرته، والاي سي اللي هو عبارة عن الكوموليتور يتم فيه تنفيذ العملية، وأيضا ملفي أو سجلي الواجهات اللي هي السجل الميموري ادرس ريجستر اللي هو جهة العنوان اللي بيوضع فيه به الامر العنوان قبل ما نقلب الامر او
من الذاكرة، وإضافة إلى النوع الثاني اللي هو الواجهة للبيانات، الميموري بافر ريجستر، أو سمينا تسمية أخرى ميموري أدرس ريجستر، ميموري داتا ريجستر، عفوا ميموري داتا ريجستر. طبعا هذه السجلات اللي بنتعامل معها، طبعا هنفترض أيضا إنه قبل ما نتكلم عن هذه العمليات هنفترض إنه أيضا المعالج اللي صممناه أو بنتعامل معه الآن في به 3 أوامر. الأوامر هذه 3، الواحد واثنين 3، هذه الأوامر، وبيكون بجانبه عنوان. طبعا الإكسات هذه 3 تمثل لنا إيش؟ تمثل عنوان. هذه الإكسات بتمثل لنا عنوان. طبعا الأمر الأول بيعني إنه نخزن البيانات الموجودة في هذا الموجودة في الأي سي، في السجل الأي سي، نخزنها فين؟ في داخل هذا العنوان في الذاكرة. الأمر الثاني نخزن البيانات، عفوا اللي هنا العنوان الأول بيكون خزن البيانات الموجودة في هذا العنوان إلى إيش؟ إلى داخل السجل اي سي. إذا بنخزن البيانات الموجودة في هذا العنوان في داخل السجل اي سي. بينما الأمر الثاني هو عملية عكسية أيضا، هتكون عملية خزن البيانات الموجودة في الاي سي إلى العنوان هذا في الذاكرة. تمام. بينما الأمر الثالث هو عملية جمع البيانات الموجودة في السجل الاي سي مع البيانات الموجودة في هذا العنوان اللي يمثله الاكس اكس اكس. طيب فنضرب مثال، نشوف الآن مثال معنا 3 أوامر مثلا. الأمر هذا إيش يعني؟ والأمر هذا إيش يعني؟ وهذا الأمر أيضا الثالث إيش يعني؟ أما أحد هالأوامر اللي ذكرناها السابقة هنا. تمام. فلاحظ معي الأمر الأول اللي هو زي ما قلنا إنه عملية خزن البيانات الموجودة في هذا العنوان 376 نخزنها فين؟ في داخل السجل AC. هذا هو العنوان الأول. العنوان الأول. الأمر الثاني اللي هو رقم 2، هذا طبعا هذا يعتبر الأبكود، وهذا ليش؟ الأوبيرنت. تمام. هذا الأبكود وهذا الأوبيرنت. الأبكود عندنا 1 2 3، هذا الأبكود شفرة العملية. وهذا العنوان اللي هو الأوبيرنت بيكون عبارة عن عنوان. طيب الأمر الثاني عبارة عن إيش؟ الاثنين هو عملية خزن البيانات الموجودة في الاي سي، الموجودة في السجل الاي سي، إلى داخل هذا العنوان 378. بينما الأمر الثالث حيكون هو عملية جمع البيانات الموجودة في الاي سي مع البيانات الموجودة في العنوان 379. تمام. فإذا هذه الأوامر اللي بنتعامل معها في البرامج اللي ممكن نفسرها، أو كعملية الانستراكشن فيتشنج أو الانستراكشن سايكل، دورة تنفيذ الأمر، حنشوفها من خلال هذه الأوامر. نفترض إنه معنا هذه البيانات في البيانات موجودة في هذه الذاكرة، هذه بيانات موجودة في الذاكرة، وهذه العناوين. طبعا احنا حنشوف الآن لما ننفذ يكون برنامج، عادة بيكون أول عنوان ننفذه بيكون موجود في داخل البي سي، موجود في داخل ايش؟ البي سي. فهو بيشير لنا على الامر الذي بيتم تنفيذه او اللي بيقوم بنفذه المعالج. اذا القيمه الاولى، لاحظ معي مثلا احنا نشتي الان ننفذ هذا الامر. الامر بيكون عنوانه كاين 225. هذا العنوان. طبعا حنفترض انه هنا عندنا هذه الذاكره، وهذا الآن السي بي يو، هذا طبعا السي بي يو. فبيكون المفروض ان احنا ننقل هذا العنوان، عشان ما نقدرش ننقله مباشرة، فننقله الى السجل الواجهة اللي هو هذا السجل الثاني. هذا سجل الواجهة اللي هو السجل الميموري ادرس ريجستر. تمام. وهذا طبعا بيشير لنا على العنوان المحدد اللي هو في الذاكرة، طبعا اللي هو كان بيكون 225. هذا العنوان يحدده هنا. تمام. هذا العنوان بالضبط. ثم بعد ذلك حيكون معنا الآن مطلوب إيش؟ إنه هذا العنوان بنقلبه. الأمر هذا اللي موجود في هذا العنوان حنقلب هذه القيمة. الآن نقلب هذه القيمة اللي هي قلب هذا الأمر. الآن هذه القيمة على عبارة عن أمر بيكون موجود فيه الأوبكود والأوبيرنز اللي هو عنوان، عبارة عن عنوان هنا. هذا القيمة بنجلبها نوديها لها فين؟
هنروح نوديها للملف البيانات الواجهه اللي هو الميموري بافر ريجستر. الميموري بافر ريجستر طبعا اللي هي عباره عن ايش؟ 1827. طبعا ومن هنا نوديها لفين عشان نفك شفره الامر هذا؟ بنوديها الى السجل اللي هو الانستراكشن ريجستر. تمام، حنوديها لهذا السجل اللي هي 1827. طبعا هذه القيمه هي نفسها اللي جبناها من الذاكره من موقع 225 اللي كان في البي سي. تمام. بعدها حيتم فك شفرة الأمر. حنفك شفرة الأمر الآن. معنى الأمر هو عبارة عن إيش؟ إحنا بنحمل القيمة الموجودة في هذا العنوان اللي هو 827 ونوديها لفين؟ لداخل الإس. هذا هو الأمر اللي بنفذه. هنجيب القيمة الموجودة في العنوان هذا اللي هو 827 نوديها ونخزنها في داخل إيش؟ في داخل إس. تمام. هذا الإس الآن نعتمد إنه كان فاضي، وحنجيب القيمة الموجودة في هذا العنوان اللي هو 827 والمفروض اللي هي 1. هذه القيمة المفروض نحن ايش؟ حنوديها لفين؟ إلى داخل هذا السجل. طبعا بس مش بهذا الشكل، لابد احنا نمشي عبر طريق آخر اللي هي ما ينفعش يجي دايركت هنا، لابد يجيبه أول حاجة لهنا. طبعا عشان تتم هذه العملية لازم أول حاجة نجيب العنوان هذا نوديه لفين؟ نوديه إلى العنوان هذا. حنوديه إلى فين؟ إلى السجل الميموري أدرس ريجستر. تمام. حنودي هذا العنوان اللي هو 823 حيكون هنا معنا 827 هذا القيمة. تمام. هذا الآن بتكون القيمة الجديدة الموجودة في داخل الميموري أدرس ريجستر. هذه القيمة حنضعها في الميموري ادرس ريجستر، وبعدين نشوف ايش هذه القيمه الموجوده في هذا العنوان 827. نروح 827 اللي في بوها القيمه 1. طبعا هذه القيمه ما نروحش نجيبها للاي سي دايركت، لا، حنوديها اولا الى السجل الميموري ادرس ريجستر. فاذا بدي تكون بدل هذه القيمه الان موجود كام هنا اللي هي 000 عفوا القلم طبعا يعني عملية الكتابة بشكل الرسمي يكون شوية صعبة. 1. تمام. هذا ال1 حنوديه فيما بعدين إلى داخل هنا إلى داخل السجل آسي، وتكون القيمة معنا اللي هي 1. إذا هنا الأمر هذا نفذناه من خلال جلب القيمة 1 بشكل اختصار. إنه الأمر نفذناه بحيث إن احنا جبنا القيمة اللي يهمنا لهذا العنوان إلى داخل آسي. طبعا هذا يوضح من خلال الأوامر الموجودة هنا. طبعا قبلها ممكن نوضح هنا هذه النقطة اللي تجاوزناها اللي هي أنه عندنا عملية الرئيسية اللي هي عملية الفيتشنج، وعملية الثانية الإكسكيوشن للإنستراكشن ريجستر. تمام. حتكون العملية أول حاجة زي ما قلنا ننقل قيمة البي سي إلى الميموري أدرس ريجستر. تمام. اللي هو العنوان في البي سي ننقله الميموري أدرس ريجستر، ومن ثم نجيب القيمة الموجودة في هذا العنوان نوديها للميموري بافر ريجستر. تمام. ثم بعد ذلك من الميموري بافر ريجستر نوديها للإيش؟ للإنستراكشن ريجستر عشان نفك شفرة الأمر، ثم نزيد البي سي ب1 عشان يؤشر على الأمر التالي اللي بينفذه المعالج. هذه الخطوة اللي هي نسميها عملية الفيتشنج. بعدها تأتي عملية الديكودينج اللي هي نفك شفرة الأمر ونتعرف عليه، ثم بعد ذلك عملية الإكسكيوشن للأمر اللي موجود في الانستراكشن ريجستر، ونخزن بعدها البيانات. بعد هذه الخطوة يتم تخزين البيانات. يعني هنا كل خطوة منها مقسمة إلى 2، الواحد إلى 2 والاثنين إلى أيضا جزئين آخرين. حنشوف التفصيل الآن للأمر اللي تكلمنا عليه سابقا في هذا الشكل. الآن حنشوف هذا الأمر. مثلا عندنا زي ما قلنا إنه القيمة اللي هي 225 نشوفها الآن. القيمة 225 نقلناها أول حاجة الميموري أدرس ريجستر زي ما شفنا هنا، نقلناها إيش أول حاجة إلى الميموري أدرس ريجستر، ثم بعد ذلك نقلنا القيمة اللي موجودة في هذا العنوان 225 وديناها لفين؟ إلى الميموري بافر ريجستر واللي كانت عبارة عن 1827. ثم بعد ذلك عملنا عملية النقل من الميموري بافر ريجستر لأنه هذا سجل وسيط للبيانات، وديناها إلى الانستراكشن ريجستر.
وزيدنا البي سي بواحد، حيث انه يؤشر على الامر اللي بعده 226. تمام. ثم فكينا شفرات الامر وعرفنا انه هذا الامر هو عمليه خزن او تحميل البيانات الموجوده في هذا العنوان اللي كانت 1، وديناها لداخل السجل الايسي. زي ما شفنا انه هذا الامر الان القيمه اللي كانت في العنوان 827 جاءت قيمه 1، وديناها للميموري بفر ريجستر، ثم بعد ذلك خزناها بداخل الايسي. فهذا الكلام اللي بنشوفه الان في عمليه الاكسكيوشن. فكينا شفرات الامر و طبعا عشان نجيب هذه القيمه من الذاكره لازم اول حاجه نودي العنوان 827، نودي الميموري ادرس ريجستر زي كما قلنا، ثم بعد ذلك نجيب القيمه اللي هي الواحد نوديها الميموري بفر ريجستر اللي هو الوسيط، ثم من الميموري بفر ريجستر على طول ننقل القيمه الى داخل الايسي، وهذا استكمالا للعمليه الثانيه. كذلك ممكن نتكلم ايضا عن الاوامر الاخرى. الامر الثاني والثالث حيكون بنفس الطريقه. الأمر الثاني والثالث حيكون بنفس الطريقة. ممكن نضيف احنا أمر ونترك الأمر الثالث لكم تدرسوه وتحللوه. الأمر الثاني هنا بيكون عملية الإيش؟ كم القيمة. ممكن نرجع هنا، طبعا هذه نفس البيانات اللي موجودة في الذاكرة هناك نقلناها إلى هنا، وهي الأمر اللي بيكون الآن في البي سي اللي هو 226 زي ما شفنا، زيدنا بواحد كان 225 هذا الأمر، ونفذنا هذا الأمر احنا فعلا. الآن بننفذ الأمر التالي اللي هو موجود في 226، وهو عبارة عن 3828. حنشوف الأمر هذا. طبعا أول حاجة حننقل من البي سي إلى الميموري أدرس ريجستر اللي هو هذا العنوان الأمر. تمام. وبعدها نجيب القيمة الموجودة في هذا العنوان اللي هي 3828، نوديها للميموري بفر ريجستر، ومن ثم ننقلها انستراكشن ريجستر ونزيد البي سي بواحد. بيكون في داخل البي سي الان 227، وهو الامر اللي بينفذه بعد هذا الامر. طبعا في عمليه الديكودينج اللي هي الان ايش قلنا 3 زي ما شفنا سابق انه عندنا 3 اوامر. رقم 3 هو عمليه جمع. فهذا الأوبكود يمثل لنا عملية جمع القيمة الموجودة في هذا العنوان مع قيمة الموجودة في الاي سي، واللي كانت عبارة عن قيمة الواحد، واللي هي عبارة عن قيمة الايش؟ الواحد. فنجمعها مع القيمة الموجودة في البي سي، مع القيمة الموجودة في البي سي. فنشوف الآن فنشوف كما الآن بنجمع هذه القيمة اللي هي 8 في موجودة في هذا العنوان 828. ايش هي هذا العنوان؟ طبعا حيكون في قيمة كام؟ 9. حنودي القيمة هذه 9 ونجمعها مع القيمة السابقة اللي كانت في الاي سي اللي هي 1، وتكون القيمة في داخل الاي سي بتكون 10. طبعا الأمر التالي اللي هو الآن المفروض ننقل اللي هي 828 نوديها للميموري ادرس ريجستر. تمام. نوديها الميموري ادرس ريجستر عشان نروح نجيب القيمه اللي موجوده في هذا العنوان اللي هي كم قلنا؟ كم موجوده في هذا العنوان؟ اللي هي 9. تمام. ال9 هذه بنوديها الى اين؟ الى الميموري بفر ريجستر، ثم نجمع القيمه الموجوده 9 اللي هي في داخل الميموري بفر ريجستر مع القيمه السابقه في الاي سي اللي هي كانت 1، وتكون القيمه عباره عن 10. اذا هذا الامر التالي اللي نفذناه. طبعا الامر الثالث نتركه لكم تناقشوه وكيف يتم كيف تنفيذه في هذا السجل. زي ما شفنا الان instruction cycle، لاحظنا انه اول حاجه لازم نجيب الاوامر او نجيب الانستراكشن فيتشنج، او بيكون معنا الامر عنوان الامر، ثم بعد ذلك طبعا قبلها بيكون عنوان الامر هذا ننقله من البي سي الى الميموري بفر ريجستر. تمام. ثم نعمل انستراكشن فيتشنج. بعد ما نقلب الامر حنروح نعمل عمليه الايش؟ اللي هي عمليه الديكودينج في شفره الامر، ومن ثم نروح نشوف الاوبيرنز اللازمه. طبعا معنا هنا عندنا اوبيرنز، ونجيب العنوان زي ما شفناه انه بيكون معنا الادرس للامر ونودوه للميموري ادرس ريجستر، ثم نقلب هذه الان الاوبيرنت نقلبها، ثم بعد ذلك يتم عمليات التنفيذ للامر الاوبريشنز، ومن ثم يتم عمليه خزن البيانات، وقبلها بيكون تحديد العنوان اللي بيكون فيه اذا كان عنوان او سجل.
ثم بعد ذلك يتم خزن هذه البيانات. هذه طبعا العمليه بتكون ايش؟ تنفيذ الاوامر. طبعا الاوامر لما تنفذ حتكون تنفذ تباعا على امر بدون ما يكون في هناك انتربتس. لكن اذا كان في عندنا انتربتس بتكون زي ما قلنا انه الانتربتس بتكون عندنا عده انواع من الانتربتس. ممكن تكون انتربتس سوفت وير او هاردوير. طبعا ذكرنا السوفت وير زي ما قلنا الانتربت 21 اللي هي خاصه بخدمات الدوز، والانتربت 10 زي خدمات الفيديو. وهذه الاوامر اللي تاخذوها في المعمل في الاسمبلي لانجويج. اضافه الى ذلك النوعين احنا قلنا طبعا من الانتربتس انه عندنا نوعين. الانتربت عباره عن نوعين اللي هي سوفت اللي هي سوفت وير وهاردوير. السوفت تمام، السوفت وير اللي هي قلنا عليها عباره عن اللي هي انتربت 21 والانتربت 10 وغيرها من الانتربتس اللي هي كسوفت وير عباره عن برامج. اضافه الى ذلك الانتربت اللي هي الهاردوير حتكون عباره عن نوعين. ممكن تكون طبعا الهاردوير هذا عباره عن ايفنتس من الانبوت اوتبوت كطلب او طلب مقاطعه للانبوت اوتبوت ديفايسز زي الماوس زي النتورك زي اي جهاز اخر، او ممكن تكون من التايمر خاصه اذا كان في الانيميشن نستخدم الانيميشن والكذا فنحتاج انه نستخدم التايمر هذا، او ممكن تكون اكسبشنز من البرنامج من الهاردوير نفسه من المعالج. مثلا قد تكون نتيجه قسمه على الزيرو او نتيجه وجود اوفر فلو في سجلات وما في اتصال السجلات لهذه البيانات، او تكون هذه ايضا الانتربت الهاردوير نتيجه خطا موجود في الميموري. قد تكون نتيجه عن خطا موجود مثلا في الميموري، فهذه نسميها ايضا انواع من انواع الانتربت الهاردوير انتربت. إذا الإيفنتس caused by hardware not software instructions. زي ما قلنا ممكن يكون السوفت وير هي اللي هي النوع الآخر اللي هي زي الانتربت 21 انتربت كم 21 هذا الانتربت زي ما قلنا 21 هكس صح. هذا الانتربت اللي هي النوع الثاني اللي هي انتربت 21 هكس. طبعا كيف تحدث عمليه الانتربتس؟ طبعا البرنامج انت بتمشي بشكل عادي في البرنامج، حيكون معنا تنفيذ الامر الاول والثاني وهكذا طالما ما فيش اي ديفايس من الانبوت اوتبوت ديفايسز طلب مقاطعه فباذا يتم تنفيذ البرنامج بشكل عادي. لكن اذا جاء وقت مثلا بعد هذا الامر اي مثلا وقت اثناء تنفيذ الامر اي اصبح انه في احد الديفايسز او الانبوت اوتبوت ديفايسز طلب المقاطعه خلال تنفيذ الايش الامر اي، فلازم المفروض نروح عشان نعرف نرجع لهذا البرنامج لازم نحفظ العنوان التالي اللي هو الاي زائدا 1 نحفظه فين في داخل الستاك بحيث نستطيع نرجع لهذه البيانات. فيتم حفظ هذه البيانات نوديها لفين الى داخل الستاك تمام، ونوقف البرنامج عند هذا الحد ونروح نحمل البي سي بالانتربت هاندلر او الانتربت سيرفيس روتين. نسميها انتربت هاندلر او انتربت يسمى انتربت سيرفيس روتين. انتربت سيرفيس روتين سيرفيس روتين هذا نسميه اللي هو الاسم الثاني الانتربت هاندلر، وهو عباره عن البرنامج اللي ينفذ خطوات تنفيذ سواء الكيبورد او الماوس او الشبكه او اللي هو برنامج اللي نسميه الدرايفرز ممكن نسميه تسميه اخرى الدرايفرز. ثم بعد ما يتم تنفيذ هذا الدرايفرز او الانتربت هاندلر في اخره هيتم في ريتيرن الامر ريتيرن حيكون مهمه هذا الامر ريتيرن حيكون مهمه هذا الامر اعاده البيانات اللي هو الاي بلس 1 يعيد العنوان هذا الى داخل البي سي ويتم فيما بعد تنفيذ البرنامج اللي كنا نشتغل فيه بشكل عادي الاوامر التاليه حتى يعني الامر على امر ثم اذا حدث انتربت ايضا يتم بعد ذلك ايضا خزن العنوان التالي في الستاك وهكذا.
هذا بالنسبة للإيش؟ للانتربت. طبعا إذا حدث انتربت زي ما قلنا إنه هذا الكلام توضيحي للكلام اللي قلنا سابق. حيكون في عندنا إذا حدث في انتربت معينة حيتم عملية سسبند للبرنامج وخزن هذه البيانات أو الكونتكست الخاصة العنوان التالي للأمر نخزنه في داخل الستاك، تمام، للأمر، ثم نحمل البي سي بإيش؟ بعنوان أول عنوان للانتربت سيرفيس روتين أو الانتربت هاندلر، ثم يتم تنفيذ طبعا البرنامج. وآخر حاجة هنعيد بعد ما يكون نفذنا الانتربت سيرفيس روتين نعيد الأمر لفين؟ نعيد العنوان حق الأمر للبرنامج عشان نستكمل تنفيذ البرنامج اللي كان يشتغل. طبعا زي ما لاحظنا هنا انه البرنامج اذا ما فيش اي مقاطعه هيتم تنفيذه قلب الامر الاول والثاني وهكذا وتنفيذه، ثم في كل مره بعد ما ينفذ كل امر يشوف هل في انتربت بيندنج حدثت ولا لا. اذا ما فيش يروح ينفذ الامر التالي، اذا في لا يوقف، يخزن العنوان حق الامر التالي ويحمل البي سي بايش؟ بعنوان الانتربت هاندلر او الانتربت سيرفيس روتين لهذا الديفايس اللي طلب الايش؟ المقاطعه، ويتم تنفيذ او خدمه هذا الديفايس. وهكذا بعد ما يكمل يرجع لايش؟ للبرنامج وينفذه من جديد حتى يستكمل البرنامج، وفي كل مره يشوف يتاكد هل في انتربت، اذا ما فيش يستمر في تنفيذ البرنامج من جديد. طبعا هذه الجزء من المحاضره اللي تكلمنا عليها. تكلمنا فيه الان عن الانستراكشن سايكل وكيف تنفيذ الامر، واخذنا اكزامبل بعض الاوامر اللي هي امرين، وشفنا كيف انه ممكن الامر ينفذ، البرنامج ينفذ على امر ما لم يكن هناك انتربت، ما لم يكن هناك انتربت من الانبوت او اوتبوت ديفايسز. اتمنى انكم تكونوا استفدتم من هذه المحاضره، وان شاء الله نلتقي في محاضره قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.